خير، لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وبالف خير. اليوم غنقدم لكم واحد الوصفه ديال صابلي اقتصادي كيجي زوين ومقادير بسيطه وكيجي لذيذ بزاف. بالنسبه لهذا الصابلي كنحتاجوا واحد نص ربعه ديال الزبده. انا غنستعمل هنا غير مقادير قليله، نتوما الا بغيتو ممكن تدوبلوهم. انا غنستعمل كما قلت لكم نص ربعه ديال الزبده، 100 غرام ديال السكر كلاصي، كاس صغير ديال الزيت وبيضه، وعندي النكهه ديال الناطا، وعندي بطبيعه الحال الدقيق على حسب الخليط. باش نحضروا هذا الصابلي اول حاجه غنجيب لو بول فاش غادي نخدم. غادي نخوي هذيك الزبده ديالتي، غنضيف عليها السكر كلاصي اللي عندنا، نحاولوا نخدموهم بجوج مزيان كما كتشوفوا. نخدموا هذاك الزبده السكر كلاصي حتى ينسجموا مزيان. خاص هذيك الزبده تنسجم مع السكر يجيو خليط واحد مندمج. كما كتشوفوا الزبده ولات مندمجه مع السكر كيفاش ولاو على شكل بوماد. دابا غادي نضيف الزيت، بنفس الشكل عاوتاني غادي نخدم الخليط مزيان كما كتشوفوا حتى عاوتاني داك الخليط يشرب ليا الزيت مزيان. ضروري تخدموها مزيان تينسجم الكل. لكم هاي نتخدم دابا. بعد ما خدمت الزبده والزيت والسكر، دابا غنضيف ديك البيضه اللي عندي. صافي غنخدم عاوتاني الخليط مزيان تينسجم الكل بهذا الشكل هذا. دابا غادي نضيف هذيك النكهه اللي قلت لكم ديال الناطا، واحد المعلقه صغيره كما شفتوا. نخلط مزيان صافي. دابا غنبدا نضيف الدقيق شويه بشويه. الصابي ديالي هو بدا كيتجمع كما كتشوفوا. ضروري يكون رطب، ما تخليوش الصابي يكون قاصح، يعني ما تقويوش العجين الدقيق. الصابي ضروري خصو يكون رطب. نزيد مازال واحد شي شويه ماشي بزاف صافي. كنجمعوه ما كندلكوش الصابي، نجمعوه غير بالرؤوس الاصابع كما شفتوا. صافي هذا الجمع نحاولوا عليه باش العجينه ما تجيش كتجبد ولا شي حاجه وما تكملش لكم في الفران. ضروري يكون رطب. نخلي البقايا في صبعي.
شفتوا كما كتشوفوا الصافي ديالنا ها هو جمعتو. دابا غادي نديرو فواحد البلاستيكه ونحتفظ بيه في الثلاجه على الاقل واحد الساعه المكانه بما شدت هذيك الزبده راسها باش عطيني الضوء في الخدمه. صافي دابا انا غادي نديرو في الثلاجه حتى يبرد شويه ومن بعد نتلاقاو. بعد ما بردت ليا العجينه ديالتي يعني عجينه الصابي بالمبيضات خرجتها من الثلاجه. خديت واحد شويه غنسرحو، خديت واحد البلاستيك غنسرحو وسط هذا البلاستيك هذا كما كتشوفوا ندير وسط البلاستيك ما يكونش رقيق وما يكونش غليظ بزاف، خليه بين وبين. الصافي ديالنا ما نديروش رقيق وما نديروش غليظ. صافي خدنا هذا الشكل هذا. غناخذوا هذا المارش اللي عندنا فيه بلاصه سامبل وفيه بلاصه فيها خويه هكا هكا هكا. من بعد عاوتاني غنديرو وحده كتسقف في الوسط هكا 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 كما كتشوفوا. كنهزوها بسهوله كنهزوها بحال هكا. دابا غادي نجيب اللاطه ديالتي واش غادي نحط بحال هكا. نقرب لكم باش تشوفوا كما كتشوفوا. غندير الصف في تحفه في الوسط كما كتشوفوا. هذه الصفه دغيا كتحيد دغيا كنحيدو عليها بحال هذا الشكل هذا. شفتوا نحطوها يعني كنديرو صف سامبل ونص فيه تقوى في الوسط حيت غنلصقوا وحده على وحده. المهم ملي غطيب راه غنوريكم الشكل النهائي ديالها. وقبل ما الشكل النهائي اكيد غتشوفوا طريقه ديال التزيين. صدقوني هاد الصافي كيجي سامبل وزوين كما شفتوا. المقادير ساهله ما كاينش شي تعقيدات ولا شي حاجه اللي ما فيهاش. كيجي بنين وزوين. شفتوا انا غنستمر على هاد الطريقه هذه حتى نكمل كاع العجينه اللي عندي. ومن بعد ملي غنكمل قبل ما ندخل الفرن غنتلاقى معكم باش نوريكم الشكل النهائي ديال العجينه. انا ساليت من التشكيل ديال العجينه كما كتشوفوا. صافي سرحت العجينه كلها اللي كان عندي كميه ديال الصابلي. خرجت لي تقريبا جوج لاطات. هاد اللاطه وحده اخرى الاولى انا دخلتها الفرن. دابا هذه حتى هي غنديرها ندخلها الفرن حتى هي طيب. دابا غندخلهم الفرن سخنتو قبل ما ندخلهم. درجه خصها تكون منخفضه حتى تسخن الفرن عدد نقصو ثم دخلوا اللاطات تخليتها طيب تحمر يعني ما كتاخذش طيب بزاف. مجرد انها تحمر صافي نخرجوها. ملي غتخرج ليا من الفرن غنتلاقاو باش نشوفوا الطريقه ديال التزيين ديال هذا الصابلي هذا. الصابلي ديالنا ها هو طاب كيجي على هذا الشكل هذا. شفتوا كيجي محمر زوين يعني ما خداش وقت طويل في الفران تقريبا واحد نص ساعه كيطيب. بالنسبه للتزيين كنحتاجو هنا عندي كاوكاو مهرمش. انا استعملت كاوكاو مهرمش. ممكن الواحد على حسب الاستطاعه ديالو اللي بغى يدير لوز مهرمش يديرو كيجي شكل راقي والمذاق راقي كذلك وكيجي المذاق اروع. انا بالنسبه لهنا اكتفيت غير بالكاوكاو مهرمش. كل واحد على حسب الاستطاعه ديالو. عندي هنايا الكونفيتور خلط مع شويه ديال الناباج طلقته بشويه هو اللي غادي ندهن به الصابلي هنا وغنحطو في الكاوكاو مهرمش. عندي هنايا الكونفيتور غليته فوق النار مع شويه ديال الحامض باش يعقد ليا. هو اللي غنعمر به الصابلي. انا فاش غنلصق وحده وغنعمر بهذا. دابا غنبداو الطريقه ديال التزيين. غناخذ الصابلي هذا غنحاول ندهنو بهذا الخليط اللي قلت لكم. ندهنو بالشيته هكا
ندهنو مزيان باش يهز ليا، وكنحطوه في هاد الكركم مهرمش بحال هكا. ندير واحده اخرى، ندهن مزيان ونحطوه هنايا في الكركم مهرمش. نديرو عاوتاني واحده اخرى، وكنحطو كركم مهرمش. سمحوا لي نمسح يديا باش نوريكم الطريقه. كيجي بحال هاد الشكل، هكا نديرو كيجي هكا، شفتو؟ نحاولو نخلطو، ها هو، وكنحطوه هنايا. نديرو هاد الطريقه كامله حتى حتى هاد الصابلي كله اللي فيه تقبه من الوسط كله نعمروه هادي ما هزتليش بزاف، نعاود ندير لها شويه. نكمل هاد الصابلي كامل اللي قلت لكم تقبه من الوسط، يعني ندهنو ونديرلو الكاوكاو، ومن بعد نطلقاو باش نعمروه. الصابلي انا كملتو كما كتشوفوا، دهنتو كما قلت لكم بالكونفيتور مخلط مع شويه ديال الناباج، وزينتو بالكاوكاو مهرمش. المهم نتوما كيبقى لكم الاختيار، لوز مهرمش او كاوكاو مهرمش اللي بغيتو. دابا غادي نحاول نلصق وحده على وحده بالكونفيتور اللي قلت لكم. غادي ناخذ وحده، نحط شويه ديال الكونفيتور، غير شويه ماشي بزاف، نهز وحده نحطها فوق منها على هاد الشكل هذا، كتجي على هاد الشكل هذا. نعاودو ثاني، ناخذ وحده سامبل، ندير شويه كونفيتور في الوسط، نهز وحده طوبه ونحط فوق منها بحال هاد الشكل هذا. شفتوا كيفاش كيجي المنظر ديالو رائع. انا غنبقى نكمل الصابلي ديالي كله كيف ما شفتوا كيجي بحال هكا. المهم انا غنكمل التتمه ديال هذا التحضير هذا ديال هذا التزيين ديال هذا الصابلي هذا، ومن بعد غنوريكم الشكل النهائي ديال الصابلي بعد ما نكمل التزيين ديالو. الصابلي ديالنا هو كما كتشوفوا كيجي على هذا الشكل هذا. نوريكم كيجي رائع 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 بزاف بزاف، لا مذاقا ولا منظرا صدقوني كيجي رائع. كنتمنى انكم تجربوه، ما غاديش تندموا عليه، عن جد كيجي زوين بزاف وبنين. وكما شفتوا راه بسيط، ما فيش يعني مقادير كثيره ومكونات. كما كتشوفوا كيجي زوين بزاف وبنين بنين. وكما قلت لكم الاختيار كيبقى لكم، اما تزينوه باللوز او باللوز مهرمش اللي بغيتو، اما عفوا بالكاوكاو مهرمش او بلوز مهرمش، في جميع الاحوال كيجي زوين. ولكن الا بغيتو كيجي زوين بريستيج ومذاقا يعني زوين بزاف كاع. ممكن تستعملوا اللوز مهرمش احسن من الكاوكاو، ولكن حتى كاوكاو على حسب الاذواق، كل اش كيبغي كل والذوق ديالو. انا بالنسبه ليا الكاوكاو راه كيجي غزال وبنين بزاف. كنتمنى انكم تكونوا تبعتوا الفيديو الاخير، عجبكم هذا الصابلي اللي قدمت لكم، صدقوني كيجي رائع. ما تندموش انكم تجربوه، جربوه صدقوني غيجيكم زوين بزاف بزاف. ما تنسونيش من اللايكات من التعليقات ديالكم، الا جربتوه قولي كيفاش جاكم. كيجي زوين، كنتمنى انكم تجربوه. اللي كيزور القناه لاول مره كنتمنى انه يتابونا، يدير لايك ويفعل الجرس يوصلوا ديما الجديد. كنتمنى لكم فرجه ممتعه، وكنتمنى انكم تبعتوا الفيديو الاخير. ما تنسونيش من الدعوه ديالكم، فرجه ممتعه، واللقاء في وصفه قادمه ان شاء الله.